سأل أحد من الإخوان: هل نستطيع أن نسجد السجدة للتلاوة ونصلي صلاة الجنازة في الأوقات المكروهة؟ الأوقات المكروهة أي عند الطلوع والزوال والغروب، ها هي الأوقات المكروهة. أخي الحبيب قال: هل نستطيع أن نسجد للتلاوة ونصلي صلاة الجنازة في هذه الأوقات أم لا؟ ما الحكم فيها؟ الجواب بعون الملك الوهاب. أقول للأخ الحبيب في قضية السجدة للتلاوة: متى تليت آية السجدة؟ في نفس الأوقات المكروهة أم فيما عدا هذه الأوقات المكروهة؟ إن تليت في غير الأوقات المكروهة ويسجد في الأوقات المكروهة فهذا مكروه. نعم، وإن تليت في نفس الأوقات المكروهة ويسجد فيها أي في الأوقات المكروهة فهذا يجوز، ولكن التأخير أفضل في هذه الصورة. نعم، هذا تكلمت عن قضية السجدة للتلاوة، وأما قضية صلاة الجنازة فما الحكم عنها؟ نعم أخي، إن حضرت الجنازة في غير الأوقات المكروهة فلا يجوز أن تصلى صلاة الجنازة فيها ويكون المرتكب آثما. وإن أتت الجنازة في الأوقات المكروهة فنستطيع أن نصلي فيها، بل الأفضل أن نصلي فيها يعني في الأوقات المكروهة لكي لا تتأخر كما أمر في الحديث. خلاصة الكلام عند الحنفية: الفرائض والنوافل والصلاة الجنازة والسجدة للتلاوة هذه كلها لا تجوز في الأوقات المكروهة إلا صلاة الجنازة والسجدة للتلاوة عندما تحضر الجنازة وتتلى آية السجدة تلك الأوقات المكروهة. هكذا ذكر في البحر الضايق والنهر الفائق وفتح القدير ومعراج الدراية والفتاوى الهندية والفتاوى الرضوية وغيرها. والله تعالى أعلم ورسوله جل وعلا، وصلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.